صباح الخير أيها الأصدقاء. اليوم سوف نأخذ فكرة عن مجال عندما يتحقق شرطين من هذا المجال. لنفترض أن لدينا هذا العمود ولدينا هذه المواد ولدينا هذه المبيعات، وطلب مننا أن نعرف العمود المادة A والمادة B ما هي مجموع مبيعاته. فإذا في هذه الحالة سوف يتم استثناء الرمز C، المادة C. هذه الدالة تقوم بعملية جمع مجال الذي هو من B2 ل B6 هل يساوي A، من B2 إلى B6 هل يساوي A، زائد من B2 إلى B6 هل يساوي B. عندما يتحقق هذا المجال وهذا المجال نلاحظ أنه يتم جمعها بما يعادل الموجود بC2 لC6. هذه الدالة طبعا تم وضع إشارة ناقص لتحويلها إلى أرقام لتجمع. النتيجة هي 1000 إذا تم جمع 100 و200 300 و300 صار 600 و400 صار 1000. لنذهب إلى الملف التنفيذي ونلاحظ النتيجة مباشرة. عندما يتم وضع الدالة ونطلب من هذه المصفوفة أن تقول لنا ما هي بيانات، نلاحظ أعطت true وأعطت true. فإذا في هذه الحالة لدينا true هنا وtrue هنا، ونطلب من البي أيضا نلاحظ أنه أعطت true ثم false. فإذا true مع بعض. في هذه الحالة عندما يتم طلب الجمع هنا، نلاحظ عندما يتم طلب الجمع هنا نلاحظ أنه أعطانا أنها توافقت مع الأول والثاني والثالث والرابع ولم تتوافق مع السطر الخامس. أما إشارات ناقص نلاحظ ما هي أهميتها، إنها تعرض لنا الأرقام. وعندما نطلب من هذه الدالة أعطيني محتويات هذه الأرقام، نلاحظ أنها تعطينا الناتج الذي هو الأرقام التي نحن عرفناها. شكرا لمتابعتكم. معلومة جديدة ومفيدة للمحاسبة، تفيد عندما يكون لدينا عدة مواد ونطلب فقط جمع A وفقط جمع B. للتذكير وأهمية اليوتيوب والترجمة الموجودة فيه، من الإعدادات يمكن أن نختار اللغة التي تناسبنا. إلى اللقاء غدا إن شاء الله.